حصان غزال ما تزن بريبة وتصبح غرثا من الغوافل. حصان غزال ما تزن. بسم الله الرحمن الرحيم. مسجد الحميد يقدم لكم حصان غزال ما تزن. وقالتها أيضا أمنا رضي الله تعالى عنها عائشة الصديقة بنت الصديق رضي الله عنهم جميعا، قالتها رضي الله عنها في حادثة الإفك، تلك الحادثة العظيمة التي هزت كيان المصطفى عليه الصلاة والسلام، بل ارتجت المدينة كلها بصحابتها وهم خير جيل رضي الله تعالى عنهم. حادثة الإفك باختصار أحبابي في الله، كان عليه الصلاة والسلام قادما من غزوة، فعرس بالجيش بمعنى نام الجيش في الطريق، ثم بدا للنبي عليه الصلاة والسلام أمر، فأمر الجيش بالنفير، فسار الجيش من ساعته من فوره من لحظته. في تلك الساعة كانت عائشة رضي الله تعالى عنها قد نزلت من هودجها وذهبت لقضاء حاجتها، فجاء الناس الموكلون بهودج عائشة فأخذوا الجمل فساروا به ظنا منهم أن عائشة رضي الله تعالى عنها في هودجها. تأخرت عائشة فسار الجيش، رجعت عائشة رضي الله تعالى عنها وإذا بالجيش قد سار، وكان في آخر الليل قبيل الفجر، فجلست رضي الله تعالى عنها في مكانها فلم تبرح إلى أن بزغ الفجر وشق النهار، وكانت في مكانها رضي الله تعالى عنها. فلما أشرقت الشمس وارتفعت قام صفوان بن المعطل رضي الله تعالى عنه، وكان في آخر الجيش بناء على أمر النبي عليه الصلاة والسلام. صفوان أحبابي في الله أحد الصحابة الأجلاء الكرام، كان ثقيل النوم، فأمره عليه الصلاة والسلام أن يكون في آخر الجيش في كل مسير حتى يأخذ معه ما سقط من الجيش. فلما استيقظ على وصية حبيبه عليه الصلاة والسلام وإذا بتلك المرأة في مكانها، فلما أقبل رضي الله تعالى عنه وإذا به يقول: لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. فتقدم بالجمل رضي الله عنه ثم أناخه. عائشة رضي الله عنها تقول: عرفت صوته، وكانت في حجابها رضي الله تعالى عنها. فركبت البعير ثم سار صفوان إلى أن دخل المدينة، فلما شارف على المدينة رأى المنافقون ورأسهم عبد الله بن أبي هذا المنظر، صفوان المعطل وعلى جمله وعلى بعيره عائشة رضي الله تعالى عنهم. ها هنا استغل المنافقون هذه الفرصة، فأخذوا يلوكون في عرض من أحبابي في الله؟ أخذوا يلوكون في عرض محمد عليه الصلاة والسلام. أخذوا يتهمون عائشة رضي الله تعالى عنها بصفوان رضي الله تعالى عنه. أما صفوان فلم يكن يعرف، فأنزل عائشة فذهبت إلى بيتها، ثم ذهب صفوان رضي الله تعالى عنه إلى بيته. عائشة مرضت من يومها فلزمت البيت، فأخذ المنافقون ينشرون الشائعة في المدينة، فانتشرت بين الناس يتهمون عائشة بصفوان رضي الله تعالى عنه جميعا. وكان أكبر من حمل الهم هو عليه الصلاة والسلام، المصطفى عليه الصلاة والسلام. الآن أحبابي في الله لنقف فقط وقفة بسيطة. السعادة الزوجية إذا أردناها في بيوتنا ينبغي للزوج للرجل أن يتحمل مسؤوليته، وأول مسؤوليات هذا الرجل أن يحكم العقل خاصة في مثل هذه المواقف. وأنا أتصور لا يمكن أن يأتي موقف على الرجل أصعب من هذا الموقف الذي مر على النبي عليه الصلاة والسلام. عائشة مرضت ولزمت بيتها، أخذ الناس أو أخذ المنافقين تحديدا في المدينة ينشرون هذه المقالة السيئة بين الناس، فاغتم واهتم عليه الصلاة والسلام ماذا يصنع في هذه المصيبة، ألا وهي مصيبة أن الناس يتكلمون في عرضه. ربما يقول قائل، وهذا الآن تقريبا في مقاييسنا الآن نحن،
أسهل طريقة أن يطلق الرجل المرأة وانتهينا خلاص، فيحمل غثاها أهل المرأة. لكنه عليه الصلاة والسلام كان قدوة لأمه، كان في مقام التشريع، ليس كأحدنا عليه الصلاة والسلام. مرت الأيام وعائشة كانت ملازمة بيتها لمرض، وهذا أيضا لحكمة أرادها الله جل وعلا، فخرجت في ليلة من الليالي مع إحدى جاراتها لقضاء حاجتها رضي الله تعالى عنها. فلما رجعت هي وجارتها عثرت الجارة، فقالت الجارة: تعس مصطح ابن هذه الجارة. فقالت عائشة رضي الله عنها: ويلك، أتسبين رجلا شهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت أم مصطح هذه المرأة، قالت: يا عائشة، أوما تعلمين ما قال مصطح؟ قالت: وما قال مصطح؟ فأخبرت عائشة بحديث أهل المدينة. فرجعت عائشة إلى بيتها وازدادت مرضا فوق مرضها، واغتمت كغم النبي عليه الصلاة والسلام. تقول عائشة، تقول: والله ما اختلف علي من خلق النبي عليه الصلاة والسلام إلا قوله حينما يدخل إلى البيت: كيف تيكم؟ كان كلما يدخل البيت يسأل عن عائشة. قبل الحادثة كان يمازحها عليه الصلاة والسلام، وسيأتينا إن شاء الله بعض الأحاديث. لكن في هذا الموطن، وبما أنه عليه الصلاة والسلام كان موجود في قلبه، كان يحمل هم في قلبه، كان يقول: كيف تيكم؟ تقول عائشة: والله ما أنكرت عليه إلا هذه اللفظة، لم يقسو عليها، لم يتلفظ عليها، لم يحقق معه عليه السلام، وإنما تقول فقط اختلفت عليه هذه اللفظة: كيف تيكم؟ لم يفاتحها عليه السلام في الموضوع، أرادت أن تفاتحه فلم يحصل بينها وبين زوجها نقاش رضي الله تعالى عنها وعليه الصلاة والسلام لما يحمله من هم في قلبه. انتشرت الشائعة في المدينة، فرق النبي عليه السلام المنبر وقال للصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم: ألا رجل فيكم يكفيني مقالة قد قيلت في؟ فقام أسيد رضي الله تعالى عنه وقال: يا رسول الله، إن كان من قومنا ضربنا عنقه، وإن كان من أصحابنا، يقصد الأوس، أمرتنا فقتلناه. فقام سيد أوس قال: والله لن تقدروا عليه. فتعالت أصوات الفريقين، فخرج عليه السلام مغتم منهم رضي الله تعالى عنهم جميعا. ذهب عليه السلام إلى بيت علي بن أبي طالب يستشيره في مفارقة عائشة رضي الله تعالى عنها. فقال رضي الله تعالى: قال: يا رسول الله، قد أبدى لك الله خيرا منها، والنساء في المدينة كثر. أما عمار بن ياسر فقد لزم الصمت رضي الله تعالى عنه، والوحي من السماء انقطع. فاحتار عليه الصلاة والسلام. وبعد مضي شهر توجه عليه السلام إلى بيت أبي بكر الصديق، وكانت عائشة عند أبيها تمرض، فدخل عليهم عليه الصلاة والسلام وإذا عائشة مضطجعة، وبجانبها أبيها أبو بكر، وعن يسارها أمها رضي الله تعالى عنهم جميعا. فحمد الله جل وعلا عليه السلام، ثم أثنى على مولاه تبارك وتعالى بخير الحمد، ثم قال: يا عائشة، إن كنت أذنبت فاستغفر الله، واعلمي أن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. كأنه عليه السلام يعرض بإيش أحبابي في الله؟ كأنه يعرض بأن عائشة هي في دائرة الاتهام رضي الله تعالى عنها. فالتفتت رضي الله تعالى عنها عائشة الصديقة، قالت: يا أبتاه، أجب رسول الله. تنادي أبوها. قال: يا بنية، والله ما أدري ما أجيب رسول الله. ثم التفتت قالت: يا أماه، أجيبي رسول الله. قالت: يا بنية، والله ما أدري ما أجيب رسول الله. عندها قالت رضي الله تعالى عنها هذه الكلمة العظيمة: والله ما حالي وحالكم إلا كحال يعقوب، عندما قال: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، وأعلم من الله ما لا تعلمون. ثم انقلبت إلى الجدار رضي الله تعالى عنه وأخذت تبكي. في هذه الأثناء، في هذه اللحظة، أخذ يتنزل الوحي على المصطفى عليه الصلاة والسلام. وفي لحظة النزول نزل مع هذا الوحي براءة عائشة من فوق 7 سماوات. يقول جل وعلا:
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. ثم يقول جل وعلا والذي تولى منهم والذي تولى كبره له عذاب عظيم. ثم تقول رضي الله تعالى عنها والله لشأني أحقر من أن ينزل الله في قرآن يتلاه، وهذا من تواضعها. ولذلك أجمع الصحابة كلهم بل أجمع المسلمون كلهم على أن من يطعن في عائشة فهذا كافر خارج عن الإسلام، ليس لأنها عائشة ولكن لأن الله جل وعلا أنزل فيها القرآن. الآن سنأخذ هذه القصة مدخل إلى حديثنا ألا وهو السعادة الزوجية.